تخيل كده قدامك حتة كيك سايحة في الشوكولاتة وسخنة وريحتها مش مخلياك على بعضك، ولا قطعة وافل مقرمشة وعليها شوكولاتة سايحة. يا سلام بقى قطعة مولتن كيك والشوكولاتة مغرقاها من كل حتة وعليها بولة ايس كريم. ياه، طب ايه؟ ريقك جري خلاص مش قادر؟ طب هو ايه اللي بيحصل اصلا في دماغنا بيخلينا نحس بالاحاسيس دي، وايه اللي بيخلينا مش قادرين نقاوم السكريات كده؟ في حلقة النهاردة هقولك ايه اللي بيعمله السكر في جسمنا وازاي تبطل سكر وحياتك تتغير 180 درجة. كمل معايا الفيديو. يلا ننور الضلمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أحمد ذو الفقار وحكاية جديدة مسكرة يا سكر. صديقي الجميل، السكر مصطلح يستخدم لوصف نوع من الجزيئات ومنتشر في كتير من الأطعمة والمشروبات، ومش شرط يكتب لك سكر، خلي بالك في أسماء كتير للسكر وبيضحك علينا زي الليستة اللي هتظهر قدامك دي. طيب ما هو كل ده انواع من السكر وليله كبيره قوي سعادتك، وما تفتكرش في دول بس، لا ده كمان موجود في الصلصه واللبن والفواكه المجففه. طيب بما ان السكر بيحاوطنا من كل مكان، فلازم نعرف تاثير السكر على دماغنا، وايه اللي بيحصل لما السكر بيلمس اللسان، وهل لما استخدم كميه قليله من السكر هل ده هيخليني عايز اكتر؟ تعال اقولك ايه اللي بيحصل. بمجرد ما ناكل حاجة مسكرة بتتنشط عندنا مستقبلات الطعم الحلو على اللسان، واللي بترسل إشارات للمخ، وده سواء حلو أو حادق أو مر. لكن في حالتنا هنا بمجرد ما يحصل الإحساس بالطعم الحلو بيتفعل عندنا نظام المكافأة في الدماغ، وبدون وعي بيتولد شعور جواك، وبتسأل نفسك سؤال بدون ما تشعر: هل محتاج آكل سكريات تاني؟ طب هل اكرر الشعور الدافي الجميل ده اللي بيحصل لما اكل حتة شوكولاتة سايحة على قطعة كيك؟ استنى بس، الشعور ده بيتفعل مش بس لما تيجي تاكل حاجة مسكرة، لا ده كمان بيحصل في العلاقات الاجتماعية وفي السلوك الجنسي والمخدرات والنيكوتين في التدخين. بالتالي التنشيط الزائد للنظام ده بيزيد من انتاج هرمون الدوبامين اللي بيوصلنا لحالة النشوة دي. بعبارة تانية بقينا مدمنين. استنى بس، هو نفس الإحساس بس مش بنفس عنف المخدرات. وأقول لك على أكتر حاجة بقى هتزود هرمون السعادة عندي، هي إنك تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس. وعلى فكرة الشاي بلبن النهاردة برضو من غير سكر. أحلى بكتير على فكرة، جرب. المهم، السكر بيؤدي لزيادة إفراز هرمون السعادة بشكل زايد عن الحد، لكن بشكل مؤقت، بحيث بيخليك محتاج أكتر، فيؤدي لفقدان السيطرة وزيادة الشهوة وزيادة الطلب على السكر. وده اللي استنتجته شركات تصنيع الأغذية، وهو احتياجنا للسكر بقت بتحطه في معظم الأطعمة عشان تخليك ترجع تطلبه مرة تانية. طيب بعد ما اللسان يستشعر الطعم الحلو ويرسل إشارات للمخ، بتبدأ تنتقل لمعدتك ومنها للأمعاء، واللي فيها برضو مستقبلات للسكر، واللي بترسل برضو إشارات للمخ، لكن في الحالة دي بتقول للمخ إنها استكفت من السكر. بالتالي لازم الجسم ينتج كمية زيادة من الأنسولين عشان يتعامل مع كمية السكر اللي دخلت الجسم دي. طب هل عمرك فكرت ايه سبب كره الأطفال للبروكلي؟ السبب هو قلة نسبة السكر فيه، بالتالي ما بينتجش نفس كمية الدوبامين زي الأطعمة التانية في الأطفال بتكره. طب لو قررت تاكل أكل صحي كل يوم وتبقى وجبة معتدلة، هتبدأ نسبة ارتفاع الدوبامين تقل شوية بشوية لغاية ما توصل للنسب الطبيعية، لكن نسبة الدوبامين بتنخفض برضه لما مش بننوع في الأكل،
فبيحصل حالة ملل. بالتالي لازم ننوع من مصادر الأكل. طب انت عارف ان الإحصاءات أثبتت ان كمية السكر المستهلكة ارتفعت من حوالي 124 مليون طن عام 2011 لأكتر من 172 مليون طن عام 2018. يعني معدل استهلاك الفرد للسكر بلغ حوالي 23 كيلو سنويا. بالتالي ترتفع أعداد المصابين بمرض السكر ل3 أضعاف ما كانت عليه. غير ان تكلفة علاج مرض السكر عالميا وصل لأكتر من 850 مليار دولار سنويا. طيب مع كل اللي بيعمله السكر لازم نعرف ايه هي كمية السكر المصاب بها. عام 2015 قللت منظمة الصحة العالمية معدل كمية السكر اللي بينصح بتناولها، بحيث حددتها انها تكون 6 معالق يوميا او ما يعادل. وكمية السكر دي سواء عن طريق التحلية، سواء في الشاي، في القهوة أو أي حاجة تانية بنتناولها على مدار اليوم. يعني مثلا إزازة صغيرة من المشروبات الغازية بتحتوي على 27 جرام سكر. انت عارف ده يعني ايه؟ يعني اكتر من كمية السكر اللي بيحتاجها جسمك على مدار اليوم. بالتالي بعد كل التوعية دي اتجهت بعض الدول انها تفرض ضرائب اضافية على الاكل اللي بيحتوي على كميات سكر مرتفعة، وطبعا معظمها من المشروبات الغازية. طب بعد كل ده هل فكرت ايه اللي ممكن يحصل لو وقفت سكر لفترة معينة؟ طب هل فكرت ايه اللي ممكن يحصل لجسمك بعد ما توقف سكر؟ موقع بيردي اللي بيهتم بشؤون الصحة جاوب بتقرير نشره عن السؤال ده، وعن ايه هي اهم التغيرات اللي هتحصل على الجسم بعد ما توقف سكر. بعد 20 دقيقة من التوقف من اكل السكر وتاكل وجبة خالية من السكريات هتحس بالشبع، ومش هتحس انك محتاج تاكل اي حاجة فيها سكريات. وبعد ساعة هتفضل مستمر بالشبع، وغالبا هتحس بالحيوية والنشاط. لكن بعد 24 ساعة هتحس انك محتاج تاكل اكل فيه الياف وعناصر مفيدة زي الخضار والفاكهة. بعد 3 ايام هتمر بالفترة الاصعب على الاطلاق، هتمر باعراض انسحابية صعبة زي الاعراض الانسحابية للمخدرات او النيكوتين بالظبط، لان وقتها هتحس برغبة كبيرة عشان تاكل سكريات، وهيأثر التوقف عن السكريات طبعا على مزاجك، واللي ممكن يوصلك للشعور بالحزن والكآبة بسبب نقص هرمون الدوبامين اللي كان بينتجه السكر في الدم ومنه للمخ. بعد اسبوع بقى هتحس بفرق كبير جدا في صحتك وفي مزاجك، وهتحس فعلا بالحيوية والنشاط، وهتبقى قادر على بذل مجهود اكبر، وتصحى فايق وتنام احسن. ولو ما شفتش حلقة ازاي تنام تقدر تشوفها من علامة الاي اللي هتظهر فوق هنا. طب بعد شهر ايه اللي هيحصل؟ هتختفي رغبتك في اكل السكريات والحلويات نهائيا، وهترتفع شهيتك اتجاه الخضروات والفاكهة، وهتحس بطعم اي حاجة بتاكلها وتتمزج فعلا بالاكل، وهتقدر تحس باي حاجة فيها نسبة سكر حتى لو بسيطة جدا. مش هتبقى طايق تدوق اي حاجة مسكرة اصلا. وكل ده عن تجربة من حد كان حريف اكل سكريات ومشروبات غازية. واللي ما تعرفوش بقى ان السكريات دي مش بس هتبوظ جسمك، لا دي كمان هتبوظ حياتك العاطفية، لان هيطلع لك كرش، والكراش مش بتحب الكرش. وده موضوع الحلقة اللي جاية. متنساش تبعت الفيديو ده لحد ممكن يستفيد منه، وما تنساش طبعا تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس عشان يجيلك اشعار بالفيديو اللي جاي، وشوف الفيديوهات اللي هتظهر هنا على الشاشة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.